اسمع يا كايد، هي آخر مرة بتقولي اطلعي معي مشوار. خير، شو فيه يا سميرة؟ شو صاير؟ بتقول شو فيه؟ وانت كل الطريق قاعد تتطلع على النسوان؟ انت واحد بصبصاتي ومالك امان. انا كنت بدور على وحدة احلى منك، بس الحقيقة ما لقيت. مو اشي بجنن يا سميرة؟ شايف يا كايد كيف الشيطان لعب بعبي؟ أنا آسفة وشكيت فيك يا حبيبي. أنا رايحة أعمل لك فنجان قهوة تعدل فيها مزاجك. لازم. الحقيقة يا سميرة انتي صايرة شكاكة كتير، بس أقول لك بكرة الأيام بتظهر لك الحكايك. قال بتطلع على النسوان، قال معقولة يعني أنا بطلع على النسوان؟ إيش هذا؟ أهلا وسهلا، شرفتونا الدار. تسلم، شكرا. الله يطول عمرك ويخلي لنا إياك. حنفوت بالموضوع. تفضلوا. جايينك أنا وابني مأمون نطلب إيد بنتك المصون. فاجأتوني والله، بس أنهو بدكم، الكبيرة ولا الصغيرة؟ إيش بتقول؟ ليش بنتك عندها إيد كبيرة وإيد صغيرة؟ شو بتقول؟ لا بابا، شو بتحكي؟ لا، ما فيش من هالحكي هاد، سوء تفاهم. إيش؟ إيه، طيب طيب. هاي القهوة حاضرة، تفضلوا. خليني أفهم موضوع إيد صغيرة وإيد كبيرة بس. ما شاء الله، شو هالجمال والقوام، عرفان تنقي يا ضرصان. بابا البس النظارة، هذا أخوها. أخوها؟ إمانك شايف شواربه بوقف عليهم صقر؟ صقر؟ طيب، على كل حال بس إيدها ما بتكفي، يا بتاخدها كلها يا فيش نصيب. يا سلام، كلكم اقعدوا علشان القصة صار فيها خربيطة. اتفضلوا اشربوا قهوتكم وأنا حأحكي لكم السلافة. بيكون أفضل، تفضل. احنا جايينك اليوم أنا وأبو مأمون نطلب بنتك المصون كلها على بعضها، لا شكفة رايحة ولا شكفة نازلة. فهمت عليك كويس، بس أبو مأمون مش كبير عليها لسارة؟ ايش بتحكي انت؟ فلكتوني، انا ابن مأمون جاي اطلب ايد بنتك سارة الكبيرة، هي متكاملة لحالها، الي انا مأمون. اقول لك اللي بيفوت على بيت عمه بيحكي بهالطريقة هاي، اقولكم فيش نصيب يابا، اشربوا قهوتكم والله معكم. لا يا عمي، قلتها ولا تعيدها، اقدر على سنة جوع واركض حافي ورا جربوع، بس الخطبة ما تتأخر ولا اسبوع. ايش هذا؟ طيب يا ابني، مدام حالتك فيها سنة جوع وجربوع. يا عمي، وانت باين عليك شب مؤدب ومحترم وابن عالم وناس وبتحبها لسارة، انا من عندي موافق. الله يخلينا اياك يا عمو. شكرا يا ابني، بس لازم ناخذ رأي وموافقة سارة. لازم لازم. يا خالد، يا خالد، انده لسارة. كملوا قهوتكم، الله يلعن الشيطان. الله يلعن الشيطان. أما شاء الله، شو هالجمال والقوام. ما قلنا لك هذا أخوها؟ إيه كمان؟ شو بيقول بيك؟ فكنا يابا من هالسيرة، مانك شايفه عصبي؟ هسه بشمطك كف برجعك ببو صغير لعند أم مأمون. اسمعي يا بنتي، هذا الشاب مأمون هو وأبوه جايين يطلبوكي، شو رأيك يا بنتي؟ موافقة عليه. مبروك عليك يا ابني، مبروك يا مأمون. شكرا يا بابا، شكرا شكرا. بس أقول لك احكي لها تحلق شربها قبل الخطبة. رجعنا يابا. يا راسي، يما رجلي مش حاسس فيهم. الو الو، خالد، خالد معك. اهلين يا خالد، وينك يا زلمه؟ ترى الشباب قاعدين بينتظروك. ما فيش غيرك راكب رابع. أنا بالمشفى. بالمشفى؟ شو قاعد بتساوي بالمشفى؟ من ساعة شفتك انت وحدة حلوة على الكورنيش. ما هو المصيبة، مرتي كمان شافتني.